اللي ما يعرفش قيمتك احرمه من وجودك. ما تديش عمرك لحد بيستهون بيك، ولا تدي قلبك للي ما يحسش بيك. اوعى تفضل موجود في حياة ناس واخدينك كأنك زيادة. وجودك غالي، وانت تستاهل اللي يصونك ويقدرك. في الآخر اللي يخسرك هو اللي خسر، مش انت. مفيش أصعب من إحساس إنك محتاج حد وهو عارف ومش فارق معاه. إنك توصل لمرحلة تبقى غرقان وجواك ألف وجع، وتتمنى كلمة صغيرة تنقذك، لكن هو واقف قدامك شايف دموعك وساكت. الإحساس ده بيكسر الروح قبل ما يكسر القلب. بتسأل نفسك إزاي حد بتحبه يبقى شايفك بتنهار وما يمدش إيده. ساعتها بتفهم إنك لوحدك، وإن أقصى خيانة مش خيانة الكلام، أقصى خيانة هي خيانة الصمت. أنا عمري ما أذيت حد، دايما كنت بخاف على زعل الناس، حتى لو أنا اللي موجوعة. كنت أضحك علشان أخفي دموعي وأقوي غيري وأنا محتاجة اللي يقويني. عمري ما كسرت قلب حد ولا جرحت بكلمة، لكن اتكسرت بكلمة واحدة من أقرب الناس. أنا اللي كنت سند، لقيت نفسي من غير سند. أنا اللي كنت بخاف على مشاعر غيري، محدش خاف على مشاعري. قدمت حب ووفا وخدت بدلهم خذلان وخيانة. الوجع مش إني اتأذيت، الوجع إني اتأذيت من ناس عمري ما أذيتهم. وساعتها بس فهمت إن الطيبة مش دايما بتتحب، أوقات بتستغل. يمكن ما بشتكيش، بس ربنا شايف وعارف إني تعبت، وكل كسرة جوايا شاهدة إني عمري ما أذيت حد، لكن اتأذيت كتير. ربنا يكفينا شر الناس اللي ملهاش عزيز ولا غالي، اللي يكسروا القلوب من غير ما يحسوا، ويبعدوا كأن ما بينهم وبينك سنين عشرة راحت هدر. ناس وجودهم في حياتك يبان إنه رحمة، لكن في لحظة يكشفوا وشهم الحقيقي ويطلعوا نقمة. وجعهم مش في الخيانة بس، وجعهم إنهم يهدوا جواك كل حاجة حلوة كنت مصدقها، يبهدلوا روحك بكلمة، بنظرة، أو حتى بصمت بارد كأنك ما تسواش. ربنا يكفينا شر القلوب اللي قاسية، اللي لا بتراعي دمعة ولا بتقدر وجع ولا بيهمها كسر. لأن أصعب كسرة مش اللي تيجي من غريب، أصعب كسرة تيجي من حد كان المفروض يبقى أغلى الناس. مش مسامحة أي حد أذاني، مش مسامحة اللي كسرني بكلمة، ولا اللي جرحني بنظرة، ولا اللي سابني في عز ما كنت محتاجة. اللي أذاني يمكن نسي، لكن أنا عمري ما نسيت، والوجع سايب علامة جوايا مش بتتمسح. يمكن أسامح في حاجات صغيرة، لكن الكسرة اللي جوه القلب ما بتتصلحش. أنا مش مسامحة، وربنا بس هو اللي شايف قد إيه تعبت.